صينية الكبة بالفرن بعجينة من دون ماكينة ومن دون هبرة، نفس العجينة اللي حضرنا فيها الكبة المقلية المرة الماضية وكتير حبيتوها. اليوم حنساويها بنفس الخطوات بس بالفرن. أول شي في عندي 3 كوب من البرغل الناعم، وكتير إجاني أسئلة إنه شو هو البرغل. البرغل هو القمح بيسلقوه بعدين بينشفوه وبيجرشوه وممكن ينجرش ناعم أو وسط أو خشن. نحن بهي الوصفة بدنا ناخد أنعم درجة. هلأ إذا أنتم موجودين بتركيا أو متوفرة عندكم ببلادكم المنتجات التركية، بتلاقوا كيس البرغل مكتوب عليه تشيلي كفتة، يعني الكبة المقلية، إنه هذا البرغل خاص للكبة المقلية، لأنه بينفرك معنا وبيصير عجينة بكل سهولة. الأتراك ما بيستخدموا للعجينة لا ماكينة ولا بيحطوا لها هبرة كمان. فالمهم هون أنا عندي 3 كوب من البرغل، حطيت عليهم 3.5 كوب من المي الساخنة كتير كتير. رح حرك هي العجينة شوي وبعدين حغطيها واتركها لحتى تنقع. ومن هي المرحلة ما بيصير البرغل ياخد كتير مي، لأنه إذا أخد مي كتير آخر شي حيفرط معنا. هلأ هون بعد ما تركته لحتى تنقع حبات البرغل، بروح لحضر الحشوة. بصل بقليه بشوية زيت، وكمان بضيف عليه اللحمة المفرومة والبهارات، فلفل وبابريكا وشوية سبع بهارات وملح. طبعا البهارات انتو حسب ذوقكم. رح حركهم مع بعض شوي هيك لحتى تستوي عندي الحشوة وبتصير جاهزة. بتركها لحتى تبرد وبرجع للعجينة. في عندي حبة من البصل برشتها. هون عندي البرغل كان النقع، رح افرطه هيك بين ايدي شوي. بعدين البطاطا انا استخدمت 500 جرام من البطاطا، يعني حبتين بطاطا حجم وسط. بعد ما سلقتهم مثل ما انكم شايفين هرستهم فوق البرغل، وحطيت لها ملعقتين من النشا، وحطيت لها بهارات فلفل وبابريكا، شوية كمون، وكمان الملح أكيد طبعا، مثل كمان البهارات تبع العجينة حسب ذوقكم انتو. وطبعا ضفت لها حبة البصل اللي برشتها كمان. وهون حبلش اعجنها. هلا اذا حسيتوها ناشفه عندكم كتير، فيكم تضيفوا شوي صغيره بخات من المي مثل ما انا ساويت. وبس هيك بضلني عم بفركها لحتى شوفوا بتصير عندي عجينه كتير هيك ظريفة وسلسة، وبتصير بتتشكل بكل سهولة. الصينية اللي حشكل فيها الكبة رح ادهنها بالسمنة او بالزبدة مثل ما بتحبوا. بعدين حاخد قطعة من العجينة بشكلها على شكل قراص وبصفها كلها حد بعضها، واخر شي بدمجهم مع بعض هيك بايدي. بحط على ايدي شوية زيت وبصير بمسد العجينة كلها مع بعضها لتصير قرص كامل. طبعا فيكم تاخدوا قطعة من العجينة وتفردوها بين ورقتين زبدة وتحطوها بكعب الصينية مثل ما بتحبوا، شكلوا العجينة مثل ما بتحبوا بقلب الصينية. وبعدين بعد ما بساويها بهي الطريقة رح حط الحشوة ومدها، وبعدين حبلش كمان حط الطبقة الثانية وحسكر العجينة. طبعا الحشوة بضغط عليها شوي كمان مشان تتماسك، وببلش كمان بعمل قراص مثل ما نكون شايفين هيك. واخر شي بمسدها بايدي، بحط على ايدي شوية زيت نباتي وببلش بمسدها. هلا هون كانت تتمسد معي اكتر من هيك، بس انا بصراحة داخل وما عاد اقدر اكتر من هيك، فقلت خلص بتكفي هيك منيح صارت. وحبلش اقطعها بهذا الشكل. هذا الشكل احلى شي لتقطيع الصينية الكبة بالفرن. مثل ما نكون شايفين حساويها على 8 مثلثات. بعدين حبلش ساويها بهي الطريقة، يعني ما حأعرف بصراحة اشرح لكم بالكلام، بس شوفوا كيف طريقتها كتير سهلة. بعمل على أول خط هيك مثل مثلثين، بعدين بترك خط وبروح على الخط اللي بعده وبعمل كمان مثلثين بهي الطريقة. والتقطيع أكيد يعني مو ضروري تقطعوها بهذا الشكل، ممكن تقطعوها مكعبات عادي مثل ما بتحبوا. يعني التقطيع هذا شيء انتو اختياري بالنسبة لإلكم، ما انه أبدا يعني ملزمين تعملوها بهي الطريقة، بس أنا حبيت شارككم لأنه يعني هيك حلو شكلها بالتقديم. وآخر شي حتى تقطيعها وقت اللي بتشيلوا القطعة وبتقدموها بالصحن بتصير سهلة كتير. هلا هون مثل ما نكون شايفين يعني بالنظر حتصير تاخد عينكم انه وين لازم تقطعوا. انا قطعتها بشكل مثلثات هيك بتجي عريضة، يعني هي كمان ممكن تتقطع بشكل انعم، بس انا بحبها هيك يعني اسهل واسرع. واخر شي عن جد شكلها بيطلع كتير حلو. وطبعا انا اسفة كتير اني طولت عليكم الفيديو. هلا انا ما بحب كتير الفيديوهات تكون طويلة بصراحة مشان ما تملوا، بس حبيت اني فرجيكم طريقة التقطيع بهذا الشكل. تعرفوا انه انا كتير كتير طولت حتى قدرت اتعلم هي الطريقة، يعني بعد ما تعلمتها صرت حسها سهلة، بس بالبداية كتير يعني شفت فيديوهات وحاولت اني اقطعها كذا مرة يعني. فالمهم اخر شي زبطت معي وخلص اخذت ايدي عليها.
بعد ما خلصت ضفت لها السمنة أو الزبدة بتحطوا واستخدموا تكون طعمها طيب كتير كتير كمان بتطلع أطيب وأطيب. وشويتها بفرن حامي لحتى أخذت هذا اللون الذهبي. وراح أحضر معها سلطة لبن بخيار، أو فيكن تعتبروه بهي الطريقة مثل الصوص بيصير. اللبن أول شي حأخفقه مع ملح وشوية نعناع يابس، وكمان الخيار برشته برش. فيكم تقطعوه طبعا، نحن وقت بنساوي سلطة بنقطعه مكعبات عادي خشنة أو ناعمة. أنا حبيت أقدمه بهي الطريقة. وهلأ هون بعد ما صارت جاهزة والسلطة جاهزة كمان قدمتها. طعمها كتير طيب عن جد وطريقتها كتير سهلة. إن شاء الله تجربوها وتعجبكم. ألف صحة وهنا على قلبكم إذا جربتوها.